السلام عليكم حبايب قلبي. شلونكم؟ شو اخباركم؟ مشتاقين كلش هواي. طبعا اعذرونا عن فترة الانقطاع مالتنا، كنا بالمظاهرات وحايرين بالمظاهرات احنا، والنت شوية كان تعبان. الاوضاع شوية تعبانه، تعرفون انتم المظاهرات، انترنت يوم اكو يوم ماكو، والاوضاع بصورة عامة هي كلش تعبانه، فاسفين وجدا نعتذر من عندكم لان انقطعنا، وان شاء الله بعد ماكو انقطاع. وجيناكم اليوم الفيديو غير شكل، شنو هو؟ خباثه ومقالب، احنا نحب هاي السوالف. خباثه. ما خباثه. فيها كتل. جزء رابع ابويا، خباثه. هذا الفيديو اليوم نريدكم تطققوه، يعني هو انتم تحبون الخباثه، خبثونا، نريد خباثه بعد، نريد خباثه. اي والله. جبنا لكم الجزء الرابع، نريدكم توصلون ايش قد؟ 100,000 like. 100,000 like، ترى مو هواي. مو والله مو هواي. واللي ما مشترك خليه يشترك بويا. خاطر هذا الوجه الحلو. اشتركوا. اشتركوا. وفعلوا الجرس، نحبكم كلش هواي، ما نريد نطول عليكم. يلا خل نروح نسحوا لك. تعال نبلش. تعال. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ يا حفظك. اليوم عندنا سؤال، اذا جاوبت عليه راح تربح ويانا جائزة كلش ثمينة. تفضل. ما هو اسم والد الامام علي؟ عبد المطلب. ومبروك، ربحت ويانا جائزة كلش ثمينة. اشكرك يا رب. حبيبي، هاك هاي البيتنجانه. ايش عليك؟ شنو فشت علي؟ شنو فشت علي؟ حبيبي، عندنا برنامج سؤال وجواب، واذا سالناك سؤال جاوبت تحصل جائزة ثمينة. ما هو الحيوان الذي ياكل هواي؟ هذا حيوان ما يشبع، 24 ساعة ياكل. ها، ما تعرفه؟ كان غير انت يا حيوان، هو انت مكرش، هذا كرشك تاكل للصبح ما شبع. ولك انت مثل المطر. اوقف اوقف اوقف. ولا اشاقاك، برنامج كوميدي والله. وينه؟ اوقف، هاي كاميرا. السلام عليكم. شلون اخويا؟ شلون صحتك؟ استريح استريح. اليوم عندنا فقرة سؤالات كلش حلوة وبيها جائزة. بما ان انت تبيع رمان وبسطية وهاي، راح نسألك سؤال، اذا جاوبت عليه راح تربح ويانا ورقة. والسؤال كلش سهل. ما هو الشيء الذي يوقع بالقاع ما عليه شيء، يوقع بالماي يتكسر؟ ورقة. الورقة، مبروك عليك، ربحت ويانا ورقة. يا تريدها الحمراء لو البيضاء؟ شنو هاي الحمراء؟ هنا ذنو هاي ورقة. حتى لعبانه من الصبح على السماء ضايع كيلوني. واذا ما ضايع، لا ترفع لا ترفع، هاي على هاي. هاي قطع، ترى خاف. هاي هاي كامل. شلونك حبيبي؟ والله دق، شلون صحتك؟ قلبي، عندنا برنامج سؤال وجواب، وخر عن الشارع، سؤال وجواب، راح اسالك سؤال، اذا جاوبت راح تحصل جائزة، وجائزة كل ثمينة. سؤال: ما هو الحيوان الذي لا يرى؟ اول مرة. حيوان ما يشوف، بس يتلمس. ها، العقرب. العقرب؟ إيه. جواب نهائي؟ نعم. الف مبروك، جوابك صحيح، حصلت انا جائزة كلش ثمينة. جائزة برتقالة خايسة مثلك يا خايس. شنو خايس عمي؟ شنو خايسة؟ شنو خايس؟ شنو هاك؟ شنو خايس؟ شنو تجيب لك عسل؟ هو انت خايس. لا، شنو خايس؟ ها؟ امشي. شنو خذها. خايس؟ خذها وروح، يلا خذها وروح. شنو روح؟ خذها وروح يلا. شنو روح؟ اوقف، الشاقة الشاقة الشاقة. السلام عليكم. قلبي حبيبي. شلونك غالي. حبيبي؟ بعد عمرك حي. شنو رايك بالحكومة، بالمظاهرات؟ يا حكومة يا مظاهرات، هاي المظاهرات راح نظل بيها منا لما نشوف لنا حل، يا حكومة يا رئيس وزراء يا دولة يا قانون، اكو قانون هيك بالعالم؟ احنا أي والله. عبالنا نصير احنا 16 سنة صار لنا، بروح ابوك صار لنا 16 سنة، يعني يصير هيك بينا، احنا العراق بلد الخير، بلد الخير احنا وبلد زين، ما النفط. تنجب وتسكت؟ شوف بس شنو؟ ايه، لان انت فاشل، يعني هسه اذا صرت رئيس وزراء انت شنو يعني مثلا؟ شنو صير وزراء؟ شنو هسه مثلا؟ احترم نفسك، شنو شنو صير احترم رئيس نفسي؟ يلا اوقف اوقف. اوقف اوقف اوقف. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون الصحة؟ الاسم بالخير. منتظر. نظور، اليوم عندنا برنامج، راح نسألك سؤال، إذا جاوبت راح تحصل جائزة. تفضل يقول. السؤال يقول: ما هو الشيء إذا وقع بالمي يتكسر، وإذا وقع بالقاع كل شيء ما عليه؟ شلون شلون؟ شيء إذا وقع بالمي راح يتكسر، وإذا وقع على القاع كل شيء ما عليه. الورقة؟ الورقة؟ ايه. متأكد؟ هي الورقة، لا شنو ما يتكسر. مبروك ويانا، وجوابك صحيح، وربحت ويانا جائزة. حصلت ويانا ورقة. هاي عندي ورقتين، تيجي البيضة ولا الصفراء؟ شنو صغيرون قدامي؟ ضحك علي. لا اضحك عليك ولا هاي. استحته. خذ لك ورقة من عندنا وامشي. والله عيب عليك، وخر وخر. خذ لك وخر. خذ لك ورقة من عندنا وامشي. طفل قدامك انا؟ لا طفل ولا ضحك علي. طفل. تجينا محاسب روحك زلمة. غير. ها؟ يلا يلا روح. لا لا، خرب وجهك. روح عمي روح. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ حبيب قلبي. حبيبي، اليوم احنا عندنا لقاء. ايه. نسألك وتجاوبنا. ان شاء الله. شنو امنيتك تصير بالحياة؟ أنا ايه. ضابط طيار. شنو؟ ضابط طيار. انت بالوسخ تصير ضابط طيار؟ ها؟ بس. انت. ومثل ما شفتوا حبايب قلبي، ان شاء الله عجبتكم الحلقة واستمتعتوا بيها وضحكتوا على حسوني. لا ما قتلت يعني. قتلت، شنو لا ما قتلت؟ قتلت انا متخيل. على هذا وجهك منين زارك؟ الكتال كين طاحن بكروري. تمام، طبعا الحلقة سويناها لكم على السريع، وعذرونا لان كنا من مشتاقين لكم كلش وجيناكم هاي الحلقة حتى نريد نشوفكم ونبينكم وين كنا احنا بالمظاهرات. وورا هاي الحلقة ان شاء الله يا ربي نجيكم بحلقات موت. تمام؟ قتال. يعني الدور بعد دورنا الكتل. ارجع لك للموت الكتل، ما راح اعوفنا لكم. لا تنسون ال like ولا تنسون الاشتراك حتى ننزلكم اي شيء تحبونه انتم. مع السلامة.